السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم درس جديد من دروس تعلم اللغة الفارسية بالدارجة. كنا شفنا في الدرس السابق بدينا بالالفابي. الالفابي هما الحروف. بطبيعة الحال اي واحد بغى يتعلم اللغة الفرنسية لا بد خصو اول حاجة يتمكن منها هي من الحروف، يتمكن من الحروف ويعرف يفرق بين لي لتر ماجيسكول و لي لتر مينيسكول. لي لتر ماجيسكول يعني الحروف لي لتر ماجيسكول يعني الحروف الكبيرة، و لي لتر مينيسكول يعني الحروف الصغيرة. من طبيعة الحال كنا شفنا الالفابي كلها هضرنا عليها الحصة اللي فات. قلنا الالفابي بادية من ا، لا لتر ا، لا لتر بي، لا لتر سي، لا لتر دي، او، اف، جي، اش، اي، جي، كا، ال، ام، ان، او، بي، كيو، ار، اس، تي، يو، في، دبليو، اكس، ايغريك، زد. بطبيعة الحال بالنسبة او مينيسكول كيفاش كيتكتبوا على هذا الشكل. دونك ا مينيسكول على هذا الشكل. ا هذه ا كبيرة، هذه ا صغيرة. بي هي هذه صغيرة. سي صغيرة. دي صغيرة. او، اف، جي، اش، اي، جي، كا، ال، ام، ان، او، بي، كيو، ار، اس، تي، يو، في، دبليو، اكس، ايغريك، واخيرا زد. يعني دابا باش نعرفوا الفرق. دونك مثلا هنايا هادو كيتسموا اش حروف كبيره يعني لي لتر ماجيسكول. هادو اللي هنايا عندنا كيتسموا حروف صغيره لي لتر مينيسكول. بنفس الطريقه في التتمه هنايا هادو حروف كبيره وهادو حروف صغيره. نتمنى انكم استوعبتوا باش تفرقوا ما بين لي لتر ماجيسكول و لي لتر مينيسكول. استنوني في الدرس اللاحق نتعرفوا على الكتابة ولا لي لتر ديال الدفتر، يعني باش يعني كنكتب الكتابة وقيلا باش كنقل من الليفر للدفتر. دونك كيكون واحد النوع من الاختلاف شي شوية بين الحروف الصغيرة اللي كتبنا دروكا وبين الحروف ديال الدفتر اللي غادي نشوفوهم. فتسناوني في الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.